بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ نصلي على النبي طبعا الاول. احنا النهارده بقى قلنا نعمل ايه؟ عشوة بقى سموها، غدوة سموها، زي ما انتوا حابين. انا بقى كنت عاملاها كده في حدود مثلا الساعة 7 كده، يعني تعتبر عشوة في غدوة، يعني حاجة خفيفة كده للأطفال وتشد كده، طعمها بقى مش عايزة أقول لكم جربوا وقولوا لي طعمها ايه. طبعا احنا بنعمل، طبعا احنا عارفين الجلاش العادي بنعمله بالطريقة العادية بتاعتنا، فاحنا قلنا بقى نجدد بقى كده ان شاء الله. ايه رأيكم بقى في شكل الطبق كده؟ طبعا كان معاكم دلوقتي، معاكم مطبخ كيودوما، وكنت أنا معاكم سهى. ويلا نخش كده ونشوف هنعمل ايه. ما تنسوش اللايك والشير وكل حاجة بقى اعملوها بقى، يعني تعليقات يلا ظبطونا كده ان شاء الله، عشان ايه؟ عايزين نكبر كده. يا مسهل يا رب. صلوا كده بقى على النبي وردوا قولوا عليه الصلاة والسلام، وحياة النبي اللي تدوسوا لايك، دوسوا لايك وكملوا الفيديو للآخر. طبعا في الطبيعي معانا اللحمة، وانا كنت شارياها نص كيلو طبيعي، وطبعا معانا بقى بصلتين 3 كبار وضربناهم في الكبة. تمام. قطعنا بقى الفلفل بقى اللي احنا طبعا احنا على طول بنقطع الفلفل الالوان، يعني انا من النوع اللي بحب بصراحة الفلفل الالوان، يعني بيبقى غني كده في الاكل كده وطعمه بيبقى حلو بصراحة. قطعنا بقى فلفل الوان بقى، يا نص فلفلايه حمرا على نص فلفلايه بقى ايه صفرة، وفلفلايه خضرا على قرن فلفل كبير، وقطع بقى ايه. ونعمل بقى تسبيكة اللحمة الطبيعية اللي احنا بنعملها، وما بنحطش بقى ايه ولا توابل رخمة ولا توابل كده ولا كده ولا كده. توابل عادية بقى، فلفل، كمون، شطة، اللي انت عايزاه بقى. تحطي شوية كزبرة، شوية بابريكا. ما انا ما حطيتش بصراحة غير فلفل وكمون وشطة. ونسمي كده بالله ونشوف ايه واحدة واحدة احنا بنعمل ايه. طبعا احنا كده عملنا، قطعنا بقى الفلفل كده، كنا مقطعين بقى البصل كده في الكبة بسرعة بسرعة، طبعا عشان حساسية بقى وعينينا، والبصل بصراحة بيخلينا نعيط. فروحنا بقى ايه عاملينه كده في الكبة كده سريعا، وقطعنا الفلفل كده واحدة واحدة. طبعا بقى انت اعملي بقى واخترعي بقى، انت بقى ايه، اعملي الرقاق زي ما انت عايزة بقى. قطعيه يمين، قطعيه شمال، اعملي ساندوتش كده، اعملي كده، يعني بصي اخترعي انت اللي هتاكلي انت والايه والعيال. وبصراحة انا عيالي بيحبوا ايه الاكلات اللي هي ايه، كل يوم حاجة جديدة وحاجة شكلها حلو كده، يعني العين بتاكل قبل ايه، قبل البق. طبعا قرن الفلفل الطويل ده بصراحة مش هقول لكم كان حراق يعني، فعشان لو كده لو خدتوا بالكم انا مش هاخده كله، انا هاخد نص منه، انا عندي اطفال ومش بحب ان انا اديهم الحاجة الحراقة يعني. اهو بص انا خدت بقى ايه على قد انا بالظبط كده. انا شامه ريحته وانا بقطعه بصراحه. يلا بينا بقى على الطاسه بتاعتنا المعتاده، ونحط شويه الزيت كده ونسمي بالله ونشوف هنعمل ايه. يلا متنسوش اللايك بقى، وانتوا رايحين على الطاسه كده دوسوا لايك. هي الطاسه ما جاتش ليه؟ اهي جت اهي. ماشي، حطينا بقى شويه الزيت بتوعنا الحلوين. اه هما مش كتير، بس عشان الطاسه بس غويطه شويه، انتوا متهيألكوا ان هما كتير. ونحط بقى كده البصل ونديله تشويحة بقى حلوة كده. طبعا ايه احنا مسخنين الزيت، ونديله تشويحة حلوة. احنا طبعا ايه ما بنغمقش البصل خالص، احنا عايزة بقى تحطي اللحمة الاول، عايزة تحطي البصل الاول، انت عايزة. اهم حاجة الفلفل في الاخر علشان الالوان بتاعته وايه يبقى فريش كده. ناخد بقى تشويحة حلوة كده بقى ان شاء الله كده بقى للبصل، ونقعد بقى نقلب ونقلب ونقلب لحد ما يدي ايه اللون بتاعنا. على فكرة مش كل مرة، مش لازم يا جماعة. انا عايزة اعمل برضو حاجات كده ايه، طبعا احنا حطينا رشة جوز الطيب، وقعت حتة جوز الطيب اهي انا هشيلها. احنا مش كل مرة بقى فراخ ولحمة والقصة دي، ده الوقت البيضة بتمن الفرخة يعني. لا كل مثلا ايه، انا مرة مصورة لكم معايا مثلا بيض مسلوق، مكرونة، هنزلها لكم برضو، يعني شوية حاجات كده ومشي اليوم. يلا اهم حاجة نمشي، بس اهم حاجة الامتحانات والمذاكرة والمراجعات والحاجات المهمة، يعني الاكل ده مقدور عليه، مشي حالك يعني.
انا عملت بصراحة صينية، انا كنت عاملة صينية صغيرة بس يعني لقيت النص كيلو، والله بجد هو نص كيلو. عمل معايا كمية محترمة جدا. هنشوف مع بعض دلوقتي. طبعا انا حطيت بقى المرقة وقعدت اقلب بقى. انا طبعا قعدت اقلب اكتر من كده. انا زقيت ال البصل كده على جنب شوية، بحيث ان انا ايه احط نقطة زيت صغننة. تمام. واحط اللحمة بقى عشان تبتدي ان هي ايه تفلفل كده معايا كده. اللحمة لما بتتحط لوحدها بتبتدي ان هي تبقى قطعة كده صغيرة تفلفل معايا، ما تفرولش قوي. انا ما اديتها بس صدمة كده صغيرة، ما اديتهاش اكتر من كده. بصوا، بس هي طبعا الطاسه كانت سخنه. الطاسه دي اصلا انا بحبها، اصلا بحب اعمل فيها على طول الحاجات اللي هي على النار دي، لان تبقى درجه حرارتها حلوه، ببقى مرتاحه لها نفسيا يعني. ولا ايدها بقى بتتحرق الطاسه الخشب ولا ايه ولا الكلام ده. حتى التيفال الايد بتاعتها لازم احطها بورق سلوفان، وانا هبوظهم على ايه؟ خليكي انتي كده. دي من المصانع بتاعتنا الحربيه يا جماعه. الطاسات دي حاجات نظيفه كده بتعيش يعني. تحس ان هي كل ما تيجي تعمل فيها الاكل كده بتبقى حاجة كده يعني من التراث الاصيل يعني. بس بقى نروح بقى ايه نشوح كده اللحمة كده. طبعا انت شوحها من الطريقة اللي انت تحبيها. هي مش هي فكرة مش اكتر ان انت ايه يعني تقومي تعملي حاجة كده بسيطة وسهلة وهي واليوم يتقضى يعني. بس قلبت طبعا كله كده ببعضه وايه وخد بقى التعصيجة التمام. نبتدي بقى احنا نشوف بقى نحط التوابل بتاعتنا. طبعا ده كده الكمون يا جماعة. انا طبعا للاسف يعني انا جبت ده فلفل، وهنحط بقى شوية شطة صغيرين جدا. انا اصلا من النوع اللي بحب اجيب الفلفل والكمون والكزبرة والحاجات دي بصراحة واطحنها في البيت. فهي مرة ومش هكررها تاني، جبت الحاجات مطحونة جاهزة. فللاسف انا مش هكررها تاني يعني، عشان هي ما كانتش احسن حاجة، ما كانتش موفقة يعني. الحاجة ما عجبتنيش خالص بصراحة يعني. فلا الحاجة تطحنيها كده في البيت. وبعدين بالذات ان انا كمان عندي المطحنة بتاعتها، تطحنيها كده في البيت كده تشم ريحتها كده، وتبقى ريحة البيت كده كلها توابل كده وخير. يعني اعملي لك يوم كده مثلا في الاسبوع ولا في الشهر ولا حاجة، تجيبي التوابل كلها وتطحنيها وتعينيها. ده انا حسيت ان يعني مش عارفة هما حاطين ناعم كده بطريقة مش حلوة كده، والموضوع ما عجبنيش بصراحة. مش هكرر الموضوع ده تاني يعني. انا اجيب حاجتي واعملها في بيتي احسن. بصوا بقى انا حطيت الفلفل الالوان، مش هحاول ان انا اقلب فيه كتير. هما كام تقليبه كده خفاف يشم بس النار، ما يتبلش ولا اي حاجه. أنا عايزاه كريسبي زي ما هو كده، يبقى مقرمش كده طعمه جميل. وطبعا شويه الشطه والكلام ده، والموضوع انتهى كده خلاص. انا طبعا كان معايا بضايه وكان معايا شويه لبن وشويه زيت. وتعالوا بقى دلوقتي هنحط الحاجه ايه عليها بعض. حطيت بقى ايه بضايه، وحطيت شويه لبن. انا ما كانش عندي طبعا شوربه ولا اي حاجه، بضايه وشويه لبن صغيرين. تمام. وايه وتبلتها طبعا زي ما انتوا شايفين كده. وهنبتدي بقى دلوقتي ان احنا هنفرد. هي لفة رقاق يتيمة، هي ما فيش اكتر منها. معلش انا متأسفة جلاش يعني، بس هي لفة يتيمة ما فيش اكتر من كده. طبعا رحت اجيب الفرشة دهنتها كده عشان هي تلزق كده في قلب بعضها. وحطيت اللحمة كده شوية لحمة كده محترمين، يبقى الحشو كده مليان كده. طبعا عشان الرخامة كنت انا مضايقاها بصراحة على نفسي. بس ايه حطي بقى انت راق 2 3 4 زي ما انت حابة، وزي السمك اللي انت عايزاه. اهم حاجة الحشو ما يطلعش بره. انا عملتها اول مرة تقريبا او تاني مرة بنفس الطريقة دي. وبعد كده تانيتها بصراحة. قلت يعني اسهل لي واحسن لي، وعشان ما تاخدش. انا كنت مزحمة لاني كنت بعمل حاجات تانية، فكنت مزحمة المطبخ بقى. انت عايزة تحطيها كده وتحطيها في الصينية اوكي، مفيش اي مشكلة يعني. وتقطعيها في الصينية اوكي، بس انا كل واحد بقى ايه على حسب ما هو بيحب يعني. انا قطعتها كده بصراحة. بصوا انا كنت حاطة الباقي الباك البتاع اللي هناك، الصينية اللي هناك دي عشان احط فيها. بس ما حسيتش ان هي هتكفي يعني. ما شاء الله انا كنت مخدوعة في الكمية. كنت حاسة ان هي يعني هتكفي، بس ايه لقيت ما شاء الله يعني لفة الجلاش كان فيها بركة الحمد لله. فكانت تمام يعني.
بس انا مسحت كده مطرح مثلا الحاجه، عشان ايه انا هحط بقى لفه الجلاش تاني. بصوا بقى انا هتني بقى دي ولا ايه مش هتنيها؟ انا هتنيها تمام كده صح. انا قلت ايه هي اللي خلينا اخد ايه فرختين 3 فرختين فرختين، هما اسمها ايه فرخ. طيب ما هو صح يا جماعه. لا هو كده هاخدها واتنيها. يا رب بقى تعجبكم كده وتجربوها وتشوفوها. على فكرة انتوا ممكن تعملوها ايه زي ما هي كده، ممكن تقفلوها من الناحية التانية، ممكن ايه الطفل يمسكها وهو ماسكها. بس انا حسيت ان هي لما تكون قطعة صغيرة كده يعني تبقى زي قطعة الجلاش، بس هتبقى حلوة بقى ايه مش مفتوحة من الاربع جوانب. فاهمين ازاي؟ يعني بصراحة هتبقى تحفة. يعني انا بصراحة انا عملتها لقيتها يعني موضوع موفق يعني بصراحة. يعني جربوها وان شاء الله تعجبكم. وسهله ما بتاخدش اي وقت يا جماعه. حتى لو عندكم شويه يعني لحمه معصجه، احنا على طول بيبقى عندنا شويه لحمه معصجين مثلا من حاجه كانت فايضه ولا حاجه، او لف الجلاش بتبقى في الفريزر. الجلاش طبعا بتتحط في الفريزر ما بيحصلوش اي حاجه. ما تنسيش بقى يا حلوه انت وهي وانتوا بتتفرجوا عليا كده ان شاء الله تدوسوا لايك ماشي. ولو مش مشتركين في القناه تشتركوا في القناه. ولو لسه ما تعرفوش انا مين، انا سهى من مطبخ كوكي ودوما. طبعا البادي بقى كان جاي عليه زي حاجه كده اللي هو بتاعت الجلاش. مش مشكله انا كده كده خلصت وايه غيرت. انا اصلا كنت عماله اعمل اجهز بقى حاجات تانية يعني في المطبخ وكده وبصور. سبحان الله ما بصورش لما بكون عندي 100 حاجه في المطبخ. بس طبعا احنا نعمل الكميه كلها بقى كده بسم الله الله اكبر. زي ما بقول لكم كانت لفه الجلاش يعني انا كنت بستغرب بصراحه. كان فيها بركه يعني ربنا يزيد البركه فيها يا رب. فكنت حاسه ان هي فيها بركه يعني. انا قلت يعني هي الصينيه دي خلاص. طبعا انا طلعت بقى صينيه تانية ألمونيا كبيره كده برضو انا بحب اعمل فيها على طول. وايه وابتديت ان انا ادهنها برضو زيت. تمام. وهرص بقى فيها الحاجه تاني من الاول. احنا بقى بنعمل بقى كل القطع دي كده زي ما انتم شايفين كده. قطعي بقى كبير قطعي صغير قطعي مثلثات اللي انت عايزاه. المهم في الاخر ان انت تعملي حاجة وتاكليها ويبقى شكلها حلو و... وتعجب يعني الاطفال. بيحبوا الحاجات دي قوي. انا بمسح بس قطعة الازاز دي اللي هي القطاعة دي علشان ايه البتاع من تحت كده تبقى يعني نظيفة كده يعني تبقى حلوة. ما هي ما اصلا كلها اكل يعني مش. بس مش عارفة بقى انا رحت فين. بس اكيد كنت بطلع الصينية التانية او اي حاجة. بس نبتدي بقى احنا ندهنها برضو زي اللي احنا عملناهم قبل كده. وهنعمل بقى الكمية كلها. ما انا عمالة اقول لكم انا مش عارفة كانت ما شاء الله الله اكبر. والله يا جماعة هي لفة جلاش واحدة تفتكروا ان هي لفتين ولا حاجة. انا فعلا كنت هجيب لفتين يعني ان هي انا قلت هي عشوة يعني فكنت هجيب لفتين. بس هو انا عملت لفة واحدة وانا بقى بعمل. وبعدين قلت هي اللفة دي مش هتكفي وكده وكنت هجيب لفتين. بصراحة يعني طلعت ايه زي نص كيلو كده مكرونة. قلت ما شاء الله اللفة دي مش هتكفي. والله زي ما بقولك كده. فايه ومش عارفة ليه حسيت ان اللحمة ما شاء الله كانت كتيرة يعني. فروحت عاملة بقى نص كيلو مكرونة. قلت بقى ايه شوية اللحمة اللي هما القطع دولت شوية الحشو ده. ايه المشكلة لما اعمل شوية ايه لحمة شوية اللهم صل على النبي مكرونة. وتبقى اللي عايز ياكل كده ياكل واللي عايز ياكل كده وكده ياكل واللي عايز ياكل كده لوحده ياكل. إيه المشكلة يعني. طبعا بقيت بقى البيض وكده واللبن والحاجات دي. طبعا عشان انا كنت عايزاها طرية ما كنتش عايزاها ناشفة. وهي فعلا كانت طرية جدا. هي ما بتسقيش شوربة او اي حاجة. هو ده بس انا ما عملتش فيها اي حاجة. بس ان انا بدهن بس الوش كده ان انا اخد لون مش اكتر. طبعا كنت مسخنه الفرن بتاع البوتاجاز. مشغلتش الفرن الصغير خالص. كنت مشغله فرن البوتاجاز. طبعا فرن البوتاجاز بتعلي وتوطي زي ما انت عايزه مفيش اي مشكله. يعني تاخد بس لون كده من تحت ومن فوق وخلص على كده هي تمام. يعني احنا كده كده مسوين اللحمه بتاعتنا وجلاش حاجات خفيفه. بصوا بقى بصوا الجمال مش هتتخيلوا طعمها كان عامل ازاي. بجد بجد كوبايه حاجه ساقعه وامسكي كده القطعه كده وتمزجي كده ما شاء الله. يعني بصوا انا احلى حالاتي يا جماعه
وانا باكل. يعني انا بحس كده ان انا عايشه مع نفسي كده، اعمل طبق حلو كده شكله حلو كده مع فيلم حلو بقى وشويه حاجه ساقعه، ولا بعد ما اكل كده كوبايه الكافيه بلاك، ده موضوع جامد يعني. بصوا بقى، انا بحب بصراحه ازوق الاكل، يعني بحس ان هو بيدي شكل كده في الاكل على السفره، بتبقى بصراحه تحفه يعني. بصراحه يعني انا مش بعمل كده عشان خاطر الكاميرا، لا. بصوا انا قطعته كده وزوقته كده على قد، والفلفل الالوان ده ما تتخيلوش كمية يعني مسكر ازاي. فعلا فعلا يعني ممكن تطعموه كده مع الاكل كده وانتوا بتاكلوا، فعلا مسكر جدا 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 وطعمه حلو جدا يعني، كأنه زي مخلل او حاجة كده، موضوع جامد يعني. انا اصلا كمان من عشاق الجرجير والحاجات دي، بحب اكلها كتير يعني. فبصوا بقى المنظر يا جماعة، بأمانة بأمانة مش يستاهل. بصوا انا عمالة اظبط يعني احطه كده. طبعا انا بقى رحت عملت المكرونة، نبقى نعمل بقى وجبة مكرونة كده محمرة. انا بعمل مكرونة محمرة بصراحة كلها بتبقى لون واحد، بس انا بقى ما ضفتش بقى ولا معلقة صلصة ولا اي حاجة. انا عملت بقى شوية المكرونة كده وقلت اوريها لكم مع شوية برضو قطعة مثلا تقريبا، انا طبعا مش فاكرة الطبق كان شكله عامل ازاي، هيظهر معانا دلوقتي. وحطيت بقى ايه شوية بس والله يا جماعة يعني كفى اليوم وتاني يوم. يعني احنا عندنا طبعا العيال في الامتحان وكده، وضياء بيروح الشغل وانا بروح برضو وكده، فبسيب عيالي في البيت. فوالله كفى تاني يوم بأمانة يعني. كان الموضوع كان جامد بصراحة، والأكلة فعلا فعلا عجبتني، وهكررها كتير يعني. أنا بحب الأكلات السهلة البسيطة اللي برضو اللي تكون يعني إيه، ولا هي مكلفة قوي، وفي نفس الوقت أكل. احنا طبعا دلوقتي أي حاجة بنعملها للأسف بتبقى بفلوس كتير يعني، فلا هي نفس كمية الفلوس ونعمل حاجة يعني إيه تعجبنا يعني. بصوا بقى، بصوا طبق المكرونة، بصوا المكرونة جميل مطعم يا جماعة ولا ايه؟ ده تحفة تحفة. قطعة بقى كده ولا قطعتين جلاش مع شوية اللحمة المفرومة بقى بالفلفل الألوان والكلام ده كله. عايزة تحطي بسلة حطي يعني، بصي عايزة تحطي كوسة يعني، هي زي خضار سوتيه كده. الموضوع بصراحة تحفة تحفة تحفة. جربوها وإن شاء الله إن شاء الله تعجبكم. واتمنى ان انتوا تكلموني في الكومنتات وتقولوا لي عايزين تشوفوا ايه ان انا مثلا اعمله لكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب. تمام يعني. ممكن لو قلتوا اي حاجه انا ممكن ارد عليكم، مفيش اي مشكله. ونبقى على طول كده مع بعض ان شاء الله على تواصل، وانا ان شاء الله هبص على الكومنتات وهعلق برضو ان شاء الله. انا اللي هعلق يعني ان شاء الله على الكومنتات، وانا اللي هرد عليكم. وتصبحوا على الف خير يا رب، وبصحة وسعادة، وكل سنة وانتم طيبين ودايما يا رب في خير يا رب. تصبحوا على الف خير، مع السلامة.